الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليمين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل فأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم الفوز يوم القضاء، ونزل الشهداء، وحياة الأجحياء، والنصر على الأعداء، ومرافقة الأنبياء. يا سميع الدعاء، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخذول يا خير مسؤول. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، ووفقهم للحكم بكتابك، واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقهم لما تحب وترضى، فخذ من عاصيهم إلى البر والتقوى، واجعلهم سلما لأوليائك،
حربا على أعدائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أبلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار بعز عزيز وبذل ذليل، عزا تعز به الإسلام وأهله وذلا تذل به الكفر وأهله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد آمنين. اللهم واغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد نسألك أن تؤمن فزعنا يوم الوعيد ونسألك الجنة دار الخلود مع المقربين الشهود أو ركع السجود الموفين بالعود يا رحيم يا ودود يا رحيم يا ودود. اللهم اجعل حضورنا بعد فراق هذه الدنيا خير منازلنا وافسح فيها ضيق ملاحقنا واجعلها رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من السمعة والرياء واجعلها خالصة لوجهك يا سميع الدعاء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعنا على الموت وسكرته والقدر وظلمته والصراط وزلته ويوم القيامة وكربته يا ذا الجلال والإكرام. وأظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم اجعلنا ممن ينادى غدا في الآخرة كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل